السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم ان شاء الله باحسن حال وصحتكم مزيانه. جبت لكم ان شاء الله اليوم واحد الوصفه اللي هي فعال لامراض يعني السعال اللي كيكحب وكينقيو الصدر مزيان من الكحبه. غادي نحتاجو هاد الشريحه اللي كتكون مبليه. انا غسلتها مزيان وحليتها بحال هكا. غادي نحتاجو واحد الكميه ديال الثومه والنافع. غادي نشدو هاد الشريحه، غادي نحلوها ونديرو فيها واحد راس ديال الثومه نسدوه بحال هكا. صدقوني البنات هاد الوصفه غزاله بزاف، كنديرها صراحه لولدي كتنفعو مزيان. من غنديرو هاد الشريحه بحال هكا نديرو عليها واحد شويه ديال النافع. هاد النافع كيهرس ليهم هذيك المذاق ديال الثومه ومن طون يعني كي زوين فيه منافع كتار. غادي نستمر على هذا الشيء على بحال هكا. غادي نعمر انايا كلشي هاد الشريحه اللي عندي، وغادي نديرها في هاد الكسكاس وغادي نديرها التفور تنحسوا بهذيك الثومه طابت مزيان. ملي طيب ان شاء الله غادي نرجع باش نوريكم شنو غادي ندير معاه. بعد ما تفورت لينا ديك الشريحه مع الثومه والنافع حتى طابت ديك يعني الثومه مزيان ولات بحال البوماد بحال هكا. غادي نطحنوها في هاد سواء في المولينكس ولا في هذه ديال القطع ديال اللي كتقطعينها البصله وقزبر ومعدنوس. غادي نطحنها مزيان ان شاء الله ونتلاقى بكم باش نوريكم الاضافات اللي غادي نزيد عليها. بعد ما طحنت الخليط مزيان فانا غادي نضيف عليه ان شاء الله واحد تقريبا 2 معالق ديال العسل الحر. معالق كبار تقريبا ديال العسل الحر والزيت البلديه. غادي نخلطهم ان شاء الله وغادي نديرهم في شي قريعه ديال الزاج اللي تكون مغسوله مزيان، وغادي نحتفظ بهم ان شاء الله في الثلاجه ونبقى نعطي يعني بقاو تاخذوهم في الصباح على الريق وفي الليل، وان شاء الله غادي تلقاو النتيجه عليها. وهاد الوصفه غادي تهنيكم من السيروبات ديال الكحبه ولي زونتيبيوتيك، يعني حتى الوليدات كيكسبوا المناعه منها نظرا بهاد الزيت البلديه والثومه والعسل الحر. كنتمنى هاد الوصفه ان شاء الله تجربوها، وإلا عجباتكم دعيو معايا ان شاء الله، والله يشافي الجميع.